يقول أناسا لو وصفت لنا الهوى، لعل الذي لا يعرف الحب يعرف. فقلت لقد ذقت الهوى ثم ذقته، فوالله ما أدري الهوى كيف يوصف. وما من شيمة شتم ابن عمي، وما أنا مخلف من يرتجيني. سأمنحه على العلات حتى أري ماوي أن لا يشتكيني. وكلمة حاسد من غير جرم سمعت وقلت مري فانقذيني. وعابوها علي فلم تعبني، ولم يعرق لها يوما جبيني. وذي وجهين يلقاني طليق، وليس إذا تغيب يأتسيني. نظرت بعينه فكففت عنه محافظة على حسبي وديني. فلوميني إذا لم أقر ضيفي، وأكرم مكرمي وأهن مهيني. ولقد قالت لأتراب لها كلمها يلعبنا في حجرتها، خذن عني ظل لا يتبعني، ومضت تسعى إلى قبتها. لم يصبها نكد فيما مضى، ظبية تختال في مشيتها. لم تعانق رجلا فيما مضى، طفلة غيداء في حلتها. لم يطش قط لها سهم، ومن ترمه لا ينجو من رميتها. لا أعرفنك إن جد النفير بنا، وشبت الحرب بالطواف واحتملوا. كناطح صخرة يوما ليفلقها، فلم يضرها وأوهى قرنه الوعل. لا أعرفنك إن جدت عداوتنا، والتمس النصر منكم عوض يحتمل. لا تقعدن وقد أكلتها حطبا، تعوذ من شرها يوما وتبتهل. طاف الخيال وطاف الهم فاعتكر عند الفراش، فبات الهم محتضرا. أراقب النجم كالحيران مرتقبا، وقلص النوم عن عيني فانشمر. من لوعة أورثت قرحا على كبدي يوما، فأصبح منها القلب منفطرا. ومن يبت مضمرا هما كما ضمنت مني الطلوع، يبت مستبطنا غيرا. خليلي يا عوجة بارك الله فيكما، على دار مين أو ألما فسلما. كما أنتما لو عشتما بي لحاجة، فكان قليلا أن تطاعا وتكرما. ألما بمحزون سقيم وأسعفا، هواه بمين قبل أن تتكلما. ألا فاحذر الأعداء واتقياهما، ورسا إلى مين كلاما متمما.
تعلق روحي روحها قبل خلقنا ومن بعد ما كنا نطافا وفي المهدي، فزاد كما زدنا فأصبح ناميا، فليس وإن متنا بمنفصم العهد، ولكنه باق على كل حادث وزائرنا في ظلمة القبر واللحد. يكاد حباب الماء يخدش جلدها إذا اغتسلت بالماء من رقة الجلد، وإني أشتاق إلى ريح جيبها كما اشتاق إدريس إلى جنة الخلد. ولو لبس ثوبا من الورد خالصا لخدش منها جلدها ورق الورد، يثقلها لبس الحرير للينها وتشكو إلى جاراتها ثقل العقد. وأرحم خديها إذا ما لحظتها حذارا للحظي أن يؤثر في الخد. لقيت نعماء الخطوب وبؤسها، وسبكت سبك الجوهر المتخلص، فإذا سعيت إلى العلا لم أتئد، وإذا اشتريت الحمد لم أسترخص. شارفت أعنان السماء بهمتي، ووطأت بهرام النجوم بأخمصي. أين المعزي والمعزى غريب، نائي المزار والمزار خريب، وما حمل المصائب سرد قص، النار تحرق ورائيها بما يليه لعيب، مسجن بدار لا أنيس بها وحيد بين أطباق التراب ربيب، غدرتني من داؤها الكلب الكلب بين الأنام نشورها ما عليها رقيب، تبرأت من يومي وأمسي لما جرى لعل غدي بما تهوى النفوس يثيب، نحوسي بالمرابع وسعودي بالسواقط قضت علي أفلاكي أمرا مريب، مسيري في خلاء ومقامي بالحضيض وموتي في حياتي إذ عيشي قشيب، بفاطمة ومحمد والآل طلبتي فيا رب أجب دعوتي أنت المجيب. انفض يداك ما عاد في الجمع شريف، كلهم عاد وأقدمهم رديف، هم قضاك بين أكناف الأذلة منزلي أجرع المر والخل الثقيف، ما دهاك أبا دهري إلا ممثلا في الجد هزلا وفي الهزل سخيف، شتم كراك شرا بالخير جازي ذا قول لئيم الطبع مأبون غفيف، أما كفاك على الناس فصول تقلبهم وزماني كله علي فصل خريف، جذع قذاك بأم عيني رأيته في منبع الماء زرنيخا يديف، كثر عداك ثمين الجوهر أنزره، ألا خيار حلفي وابن آوى لهم حليف، جود قراك للضيف فيضي وضيفهم طاوي البطن من فك نحيف، ضاو بهاك ووردي واحد سكناي في طيبة وسكناهم كنيف، باق صداك صوتي مخبر عني وصدى صوتي لصوتي لفيف، شر أذاك غدا توزن أعمالي عندها عيشي في جنة طلعها دان وقطيف، غيم سماك وما أسمعه شنيف، خارت قواك لم أعد أقوى على حمل
خفيف. ألم ترى ما قالت نوار ودونها؟ من الهم لي مستضمر أنا كاتم. تقول وعيناها تفيضان، هل ترى مكانك ممن لا أراك تخاصمه؟ تنحى عن الحجاج إن زحامه شديد إذا أغضى على من يزاحمه. ومن يأمن الحجاج والجن تتقي عقوبته إلا ضعيف عزائمه. الحرب أول ما تكون فتية تسعى بزينتها لكل جهول، حتى إذا استعرت وشب ضرامها عادت عجوزا غير ذات خليل. شمطاء جزت رأسها وتنكرت مكروهة للشم والتقبيل. إن التي ظنوا أنامل كفها مخضوبة إذ حاكت العنابة سفكت دمي، فبدا على أطرافها أثر توهمه الجهول خضابا. ألا هل لنا من بعد هذا التفرق سبيل فيشكو كل صب بما لقي؟ وقد كنت أوقات التزاور في الشتاء أبيت على جمر من الشوق محرقي، فكيف وقد أمسيت في حال قطعة لقد عجل المقدور ما كنت أتقي؟ تمر الليالي لا أرى البين ينقضي ولا الصبر من رق التشوق معتقي. سقى الله أرضا قد غدت لك منزلا بكل سكوب هاطل الوبل مغدقي. ألا هل لعهد من بثينة قد خلا وأورث شجوا لا يريمك من ردي؟ وهل أنا معذور فأبكي من التي أراها على الهجران ينمى لها ودي؟ ولو حاولت هجرانها النفس لم تعد إلى سلوة، بل زاد وجدا على وجدي. فما لام فيها لائم لو علمتها من الناس إلا زاد في حبها عندي. فلا تكثر لومي، فما أنا بالذي سننت الهوى في الناس أو ذقته وحدي. ألا ليت شعري والفؤاد عميد، هواي قريب أم هواي بعيد؟ وفي القرب تعذيب وفي البعد حسرة، وما منهما إلا علي شديد. معذبتي فيما الصدود، وما الذي أفند حتى لا يكون صدود؟ أصدقت حسادا وكذبت عاشقا، وليس سواء عاشق وحسود.
أضاعوني وأي فتى أضاعوا ليوم كريهة وسداد ثغري، وخلوني لمعترك المنايا وقد شرعت سنتها لنحري، كأني لم أكن فيهم وسيطا ولا لي نسبة في آل عمري، وجرر في الجوامع كل يوم ألا لله مظلمتي وصبري. عسى الملك المجيب لمن دعاه ينجيني فيعلم كيف شكري، فأجزي بالكرامة أهل ودي وأورث بالضغائن أهل وتري. اصبر على حسد الحسود فإن صبرك قاتل، فالنار تأكل بعضها إن لم تجد ما تأكله. أسلمني قومي ولم يغضبوا لسواءة حلت بهم فادحة، كل خليل كنت خاللته لا ترك الله له واضحة، كلهم أروغ من ثعلب ما أشبه الليلة بالبارحة. لماذا مبيتي والوجه أصفر؟ ارمي الحمار عند موسى بن جعفر، كاس العيار كريم مؤزر، وفي اليدين جودة مشهر، سريعا تنادي الله أكبر، هم من جلا والحق أظهر. إذا لعب الغرام بكل حر حمدت تجلدي وشكرت صبري، وفضلت البعاد على التداني وأخفيت الهوى وكتبت سري. ولا أبقي لعذالي مجال ولا أشفي العدو بهتك ستري، عرقت نوائب الأيام حتى عرفت خيالها من حيث يسري. وذل الدهر لما أن رآني ألاقي كل نائبة بصدري، وما عاب الزمان علي لوني ولا حط السواد رفيع قدري. إذا ذكر الفخار بأرض قوم فضرب السيف في الهيجاء فخري، سموت إلى العلا وعلوت حتى رأيت النجم تحتي وهو يجري، وقوما آخرين سعوا وعادوا حيارى ما رأوا أثرا لإثري. إذا طلعت شمس النهار فسلمي، فآية تسليمي عليك طلوعها بعشر تحيات إذا الشمس أشرقت، وعشرا إذا اصفرت وحان رجوعها. ولو أبلغتها جارة قول اسلمي بكت جزعا وارفض منها دموعها، وبان الذي تخفي من الوجد في الحشا إذا جاءها عني حديث يروعها. إذا ظن إلف على إلفه فإلفي ضنين بألا تهب، تطلبت من ثغره قبلة فظن علي بذاك الشنب، فقال ألا دونه وجنتي فصان اللجين وأعطى الذهب.
وقادتك المعاصي حيث شاء المعاصي حيث شاء المعاصي حيث شاء. أخي قد طال لبثك في الفساد وبئس الزاد زادك للمعادي، صبا منك الفؤاد فلم ترعه وحتى إلى متابعة الفؤاد. وقادتك المعاصي حيث شاءت وألفتك امرأ سلس القياد، لقد نوديت للترحال فاسمع ولا تتصاممن عن المنادي. كفاك مشيب رأسك من نذير وغالب لونه لون السواد. أخبر الركبان أني في أرض جديد، لا كلاء ولا ملأ والماء مصدره عصيب. تركت سياحهم ونزعت درعي وأسدلت كشحا حتى حسبوا عنترة شبيب. الحرب عندي قصد أصل مصدر الشر، لا أنتهي حتى أرصده نحيب. أما البقايا فهم أياد بهائم نلجمها يرعبهم سيف أو حتى قضيب. قس حرارتي إن كنت ذا نبه، ترى الثلج عندي يعلوه اللهيب. خرقت صفوفهم وحدي وأنا ضنين، وما أصابني سهم إلا من قريب. دفعتني إلى العليا سجايا وتحاشتني المنايا لعلمها أني لمقتلها سليب. ترفع عن الظلم وإن قوبلت به، الصفح سلم والظلم للكفر نسيب. دنيا تحدثني بلذيذ عيش، وسواء عندي كسب مال أو أنا ألفى صليب. فقلت للدنيا وأنا في جراحي، في زهوك طلقيني وإن مرضت كنت لك طبيب. قليل في المعالي بذل نفس، وكثير على الدنيا الأمالي حلوها بالسم مشيب. فؤوسكم صادروها وسيوفكم ثلموها وكتبكم زيفوها، أليس في الجمع نجيب؟ الدنيا ظلام ولم يعد من الأمر منجا إلا حفيد ذا الرأس الخطيب. يوم يأذن الله بنصر عبد، يوم يقول طارقها هذا يوم رهيب. ما من ملة إلا وترجو قيامة قائم وصفه المهدي، ولكل من اسمه نصيب. من محمد أصله ذو الخلق العظيم، في مال اليتامى بذكره تزهو البرايا وتطيب. ترى المال يحثى والجور ينفى، ولآخر الدهر كل حبيب عانقه حبيب. والسماء تنزل قطرها وما هو سقط بخر، والأرض تخرج زرعها سمها إن شئت خصيب. يقوم في الناس ملكا وقائدا وملهما معلما بكل لسان خطيب. التوراة عينه والإنجيل رسمه والقرآن نطقه، كل معنى من دوحته شعيب.